تحبينه؟ مين؟ أبوك؟ لا، ولد الجيران. الله يعلم من اللي يحب ولد الجيران. ما يضحك. يلا، ما جاوبتيني، تحبينه؟ يوه يا ماما، أبوك خطبني وأنا كنت وقتها أدرس الثانوية. البنات لما شافوا صورته انهبلوا عليه، غاروا مني. أبوك كان أول رجل في حياتي، وإن شاء الله الأخير. أنت أحلى واحدة شفتها في حياتي، وبيبي باقي في قلبه لما أشوفك بفستان الأحمر. لا تشيلين هم، مستحيل إنه يحرق قلبي يتزوج واحدة ثانية. يلا خلينا نرتب عشان مسابقة بكرة. يلا. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. ماما قولي الكلام من قلبك وما عليك من اللي حواليك. ودي أكون بكرة معك وأشوفك وأنت تفوزي، بس وش أسوي؟ ابتلشت هالمشوار لآخر الدنيا.